السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك. عايزين نوصل ل 13000 مشترك، ناقص 100 مشترك فقط. عايزين نوصل النهارده للرقم ده. وطبعا لسه شايفين من شويه الانترو ده خلاص اخر مره هتشوفوه. والنهارده الثلاث لا هينزل تاني في فيديو الساعه 7 بالليل، فيديو ريد ديد ريديمشن الجزء الاول، هتشوفوه تاني النهارده. بس ده اخر فيديو مصارعه عامه هتشوفوا فيه الانترو الجديد القديم والاوترو بتاع الفيديو او الخاتمه. ده اخر فيديو هتشوفوا فيه الاثنين دول، لان من اول بكره هتشوفوا انترو واوترو جديد، وكمان بانر جديد للقناه او غلاف للقناه جديد من اول الليله دي كمان الساعه 12 بالليل. فهغيروا الليله دي في يعني 2025 داخله، وحبيت ان انا اغير من الشكل بتاع القناه شويه وبطور دي الاحسن. اتمنى يعجبكم التغييرات اللي انا هعملها من اول بكره. فكل سنه وانتم طيبين، ان شاء الله 2025 تكون سنه افضل بكتير من 2024. وطبعا واضح ان هي باينه هتبقى افضل من العرض الرو بتاع نتفليكس اللي هيكون العرض الجاي. بصراحه يعني العرض معمول له اكتر من ماتش ممتازين ومتحمس له اصلا من دلوقتي. بس سيب موضوع الرو الجاي الاسبوع الجاي، خلينا في عرض الرو الليله دي اللي بدا بدخول نيو داي للحلبه، والجمهور ما خلاهمش يتكلموا وقعدوا يقولوا نيو داي ساكس. ففي الاخر شفنا دخول جاي اوسو. دخل جاي اوسو وقال برضه لنيو داي ساكس. فشفنا خروج نيو داي. المهم جاي اوسو قال ان سولو سيكوا رومان رينز هيتعامل معاه في عرض الرو في نتفليكس، ودرو ماكنتاير انا اللي هتعامل مع درو. فيا درو ادخل دلوقتي خلينا نتعامل ونشوف الموضوع اللي ما بيننا. شفنا بعد كده ظهور سولو سيكوا على الشاشه، وسولو قال يا جاي انا هلاعب رومان رينز الرو الجاي وهفوز عليه، ولما اكسبه انت يا جاي هتضطر وكل الناس كمان هتضطر ان تعترفوا بيا كزعيم للقبيله. شفنا بعد كده دخول درو ماكنتاير ضرب جاي اوسو من وراه. بعد كده جاي رد على درو ماكنتاير وضربه، لكن في النهايه شفنا دخول الحكام ويخرجوا درو ماكنتاير بره الحلبه. بعد كده يرجع درو ماكنتاير ويضرب جاي اوسو ويعمل له كلاي مور. طبعا درو ماكنتاير الفترة الأخيرة يعني مش همه حد وبيضرب في كل الناس، سامي سولو أيا كان مين مش فارق معاه. المهم إن هو همه مصلحته مش أكتر. فهنشوف جاي مع درو ماكنتاير الفترة الجاية. أما بالنسبة لموضوع نيو داي يعني الفقرة اللي في البداية دي كانت خدت وقت طويل جدا من العرض، وفي الآخر للأسف ما شفناش أي حاجة من نيو داي غير الهيت اللي جه من الجمهور. أنا متفهم إن هم عايزين يبنوا نيو داي يعني هيل اقوياء في العرض، لكن برضو كان ممكن يعني الفقره دي تتقدم بشكل افضل وتبقى احسن من الفراغ اللي فيها ده، وخد وقت طويل جدا في بدايه العرض. بعد كده نشوف لقاء مع امريكان ميد خلف الكواليس. شفنا تشاد جيبل بيقول اني انا زهقان ومتضايق من اوتس وانا علمته كل حاجه، وجه الوقت دلوقتي ان انا اعلمه درس مش هينساه تاني. ورحنا الماتش ما بين اوتس ضد تشاد جيبل. شفنا اثناء الماتش ان اوتس بيضرب امريكان ميد، لكن في النهايه شفنا ايفي نايل بتمسك رجل اوتس وبتخلي تشاد جيبل يعمل له اخضاع في الاخر، وكسب في الاخر تشاد جيبل الماتش. عجبني بصراحه، بالذات عجبني دخلة تشاد جيبل، يعني بقى لها فتره موجوده وبتعجبني كل مره بيخش تشاد جيبل للحلبه. الموسيقى تحس ان هي موسيقى كيرت انجل، لان اصلا يعني في تشابه ما بين تشاد جيبل وكيرت انجل. الاثنين كانوا في الاولمبياد كسبوا ميداليه اولمبيه، فمدين الفايب بتاع كيرت انجل بصراحه بالموسيقى بتاعته دي. ويعني طريقه صناعه نجم زي كيرت انجل وهو تشاد جيبل. وعلى فكره تشاد جيبل موهوب جدا، فعجبني بصراحه الشغل اللي بيقدمه. وكان مهم ان هم يفوزوا الا نادي امريكان ميد على اوتس. اي نعم اوتس والفا اكاديمي برضو محتاجين شويه كتابه كويسه، لكن في نفس الوقت امريكان ميد مظلومين. هم تيم كويس جدا بس للاسف بيخسروا مؤخرا، فكان كويس ان هم يفوزوا الليله دي على الاقل. بعد كده نشوف برومو من ريا ريبلي بتقول ان السنه دي كانت المفروض تكون السنه بتاعتي، لكن ليف مورجان خربت السنه عليا. وشفنا ليف مورجان بتقول ان السنه دي كانت السنه بتاعتي وانتقمت اخيرا من ريا ريبلي بالطريقه اللي انا عايزاها. فالاثنين اجتمعوا على حاجه واحده، وهو ان الموضوع ده لازم ينتهي في عرض الرو نتفليكس الجاي. وده سبب اضافي كمان بيزود حماستي للعرض،
ماتشات كتير ونهايه وعداوات مشتعله بصراحه هتحصل في عرض رو الجاي. بعد كده نشوف خلف الكواليس جاجمنت داي بيدوروا على ليف مورجان وبيسالهم هي راحت فين، ففين بالر قال لهم اكيد هي مش فاضيالنا، وده اللي بيحصل لما بنمشي وراها ونسمع كلامها، فانصحكم ان انتوا تمشوا ورايا لاني لو مشيتوا ورايا كلنا هنكسب. ما زال فين بالر بيلقح على ليف مورجان ومش طايقها، وبيحاول يبقى القائد في جماعه او جروب اصلا اتعمل وهو الجاجمنت داي، اتعمل علشان ما يبقاش في قائد ما بينهم، ففين بالر مستمر في خطه ان هو يبقى قائد الجاجمنت داي. بعد كده نروح للمفروض كان ماتش ما بين بيت دان ضد ارتروث. شفنا ارتروث وهو داخل جه بيت دان وضربه من وراه وقال له انا مش بوتش، فاعتقد ان اللي حصل ده بسبب ضيق الوقت في العرض، اعتقد ان الوقت ما كانش كافي ان يتلعب ماتش فعملوا السيناريو ده، لان لو كانوا عايزين يعملوا الموضوع ده كانوا عملوه خلف الكواليس على طول في يعني سيجمنت صغير، ان مثلا بيت دان ماشي فشاف ارتروث بيقول عليه بوتش فضربه ومشي، كان ممكن ده يحصل خلف الكواليس، لكن ان هم كانوا اعلنوا اصلا عن ماتش ما بينهم في العرض ويحصل بالشكل ده، اعتقد ان الوقت ما كانش كافي لماتش. ودي كانت من ضمن عيوب عرض الرو اللي ساعتين، واللي ده اخر عرض الرو لساعتين من اول السنه الجديده، رو وسماك داون، يعني رو وسماك داون هيبقوا 3 ساعات من اول السنه الجديده، فخلاص انتهى عصر الساعتين ونبدا في عصر 3 ساعات من المصارعه، واللي قلت قبل كده ان هو هيكون فرصه كويسه للمصارعين ان هم ياخدوا وقت كافي لبناء المصارعين، لكن في نفس الوقت مشكلته الوحيده ان ممكن يحصل مط وممكن يحصل ملل اثناء العرض او في وسط العرض، ممكن يكون في قصص افضل بكتير من قصص، فبالتالي هنحس بملل في ال3 ساعات، ده عيب ال3 ساعات الوحيد فقط، لكن هنشوف ايه اللي هيحصل يعني الفتره الجايه. وبدايه السنه برو نتفليكس اكيد هيكون عرض ممتاز. يعني خلف الكواليس شفنا لقاء داكوتا كاي بتقول اني انا الليله دي هخلص على زوي ستارك، وايو سكاي هتكسب لايرا فالكيريا، وهيبقى ليا الشرف ان انا هقابل ايو سكاي في النهائي، وايا كان مين اللي هيكسب فينا المهم مصلحه دامج كنترول في النهايه. بعد كده نروح لماتش نص نهائي بطوله القارات للسيدات ما بين داكوتا كاي ضد زوي ستارك، وشفنا ماتش كويس بينهم، في الاخر كسبت داكوتا كاي واتاهلت لنهائي البطوله، واعتقد داكوتا كاي تستحق بصراحه اكتر من زوي ستارك، لان زوي ستارك دلوقتي مع بي اف سي فريق يعني هيل ومش محتاجين ان واحده منهم تبقى يعني تنافس على بطوله زي دي، فاعتقد ان اللي تستحق فيه توصل للنهائي في الماتش ده هي كانت فعلا داكوتا كاي. بعد كده نروح لماتش تاك تيم سداسي ما بين دامين بريست وذا وور ريدرز ضد جاجمنت داي. شفنا ماتش حلو ما بينهم، شفنا في الاخر فوز فريق دامين بريست بالماتش. بعد الماتش ما خلص طلع فين بالر والجاجمنت داي يضربوا في دامين بريست، لكن في الاخر طلعوا للحلبه ذا وور ريدرز ووقفوا ساعدوا دامين بريست علشان الجاجمنت داي يخرجوا. فقصه عداوه فين بالر ودامين بريست لسه ما انتهتش، واعتقد ان لازم تخلص في ماتش فردي ما بينهم الاثنين، ايا كان امتى بقى، ممكن رو نتفليكس بس ما اعلنوش حاجه بصراحه، او ممكن مثلا يحصل في عرض رويال رامبل، لكن لازم يلعبوا ماتش ما بينهم فردي ويكون نهايه للعداوه دي، زي بالظبط اللي هيحصل مع ليف مورجان وريا ريبلي. بعد كده نشوف خلف الكواليس ادم بيرس بيقول لجاي اوسو ان درو ماكنتاير انا خرجته من المنطقه خالص، وانت هتلاعب درو ماكنتاير الاسبوع الجاي في عرض الرو نتفليكس، فخلاص اتحدد ماتش في عرض الرو الجاي درو ضد جاي اوسو، فكان لازم ده يحصل بعد اللي حصل النهارده في العرض. ودرو يعني كالعاده ماشي كل اسبوع بيخلص على واحد جديد، شفنا مع سامي واتكلم مع سولو قال له انا مش عايزك او مش بحبك اساسا، لكن ولا بحب رومان، فهنشوف دلوقتي بيخش على جاي اوسو، واعتقد جيمي اوسو هيكون دوره جاي، هو اصلا ضربه قبل كده بس دوره في ماتش يعني جاي هيبقى مع درو ماكنتاير. بعد كده شفنا في الحلبه لودفيج كايزر بيقول ان انا واحد من الافضل في العالم، فدخل شيماس وقطعه وبداوا الاثنين يضربوا في بعض، شفنا في الاخر شيماس عمل برو كيك للودفيج كايزر. لسه العداوه مستمره ما بينهم، واعتقد لودفيج كايزر بيحاول الفتره اللي فاتت ان هو يعني يخرج من عباءه جونتر، وهنشوف هل هيقدر ينجح في ده ولا لا. لحد دلوقتي لسه ما قدرش يطلع من الشادو او الظل بتاع جونتر، لكن هنشوف في الفتره الجايه ممكن يتألق في الفتره الجايه ويبقى يعني من افضل السنين، وممكن 2025
وموهوب بصراحه، بس هنشوف الفتره الجايه ايه اللي هيحصل مع لودفيك كايزر. ومفيش احسن من شيمس ان هو يعني يخدم موهبه زي لودفيك كايزر. شيمس طبعا خبره كبيره جدا، واعتقد ان شيمس حاليا يعني مش مهتم بالبطولات على قد ما هو يعني يخدم المصارعين الجداد زيه زي راندي اورتن بالظبط، بيعمل نفس الكلام. بعد كده شفنا برومو او فيديو تشويقي جديد لبنتا الزيرو اللي هيجي من AEW ل WWE، فاعتقد انه خلاص الموضوع قرب انه يرجع، لان شفنا فيديو حوالي 10 ثواني مثلا، لكن خلاص رسموا القناع بتاع بنتا، فاعتقد انه هيظهر قريب. بعد كده نشوف خلف الكواليس ري ميستيريو بيقول لاوتس انت كنت هتكسب تشاد جيبل لكن هم غشوا، فركز في المستقبل وهيكون مستقبلك افضل. شفنا نيو داي جايين بيتريقوا على ري ميستيريو وبيقولوا له ان انت دلوقتي خلاص بقيت المنتور بتاع الروستر، ف ري ميستيريو قال لهم بلاش الكلام ده، لو انتوا عايزين تلعبونا 2 مننا هيلعبوا انتوا الاثنين، وايه رايكم في ماتش زي ده؟ نيو داي قعدوا يتريقوا على ري وقالوا له طب انت هتلعب مع مين؟ حد من اللي وراك الاثنين اللي ماشيين وراك دول، فاحنا موافقين على التحدي وهنشوفكم قريب. تفتكروا ري ميستيريو هيستعين ببنتا الزيرو معاه في ماتش ضد نيو داي؟ اعتقد ده اللي ممكن يحصل في الفتره الجايه، لان هم يعني بيشوقوا ان هو يرجع، او بيرجع ايه بيشوقوا ان هو يجي WWE. فهم الاثنين ري ميستيريو وبنتا لوتشادور يعني، فالاثنين ممكن ينضموا مع بعض، وممكن اصلا نشوف بنتا بينضم لل WO، الله اعلم. لكن اعتقد ان ري ميستيريو دي افضل فرصه ان هم يعني يخلوا الديبيو بتاع بنتا في WWE مع ري ميستيريو اسطوره بحجم ري. وشفنا كمان برومو تشويقي عن جون سينا ورحله اعتزاله في 2025، وقالوا ان الرحله هتبتدي الاسبوع الجاي، فاعتقد خلاص جون سينا هيكون موجود في عرض الرو الجاي في نتفليكس، فبرضه سبب كمان اضافي يحمسني للعرض الجاي. بعد كده نروح لنص نهائي بطوله القارات للسيدات، ماتش ما بين لايرا فالكيريا ضد ايو سكاي. شفنا ماتش حلو جدا ما بينهم، ماتش جامد بصراحه، وداكوتا كاي كانت قاعده تتفرج من المدرجات. في النهايه كسبت لايرا فالكيريا بتثبيت سريع الماتش، وتأهلت للنهائي علشان هتلاعب داكوتا كاي في النهائي. توقعي الماتش النهائي بصراحه اعتقد ان لايرا فالكيريا هي اللي هتفوز ببطوله القارات للسيدات، لان هي اكتر واحده تستحق بصراحه. كمان داكوتا كاي موجوده في تاج تيم، فما اعتقدش انه هيدوا بطل فردي لوحده في تاج تيم يعني، فما اعتقدش ان ده يحصل. لايرا فالكيريا هي الوحيده اللي لوحدها وجاهزه تشيل بطوله زي دي، وشفناها الفتره اللي فاتت يعني، وصلت برضو نهائيات، و شفناها قبل كده في كوين اوف ذا رينج اعتقد قصاد نايا جاكس وخسرت، فبصراحه تستحق لايرا فالكيريا لقب الفتره الجايه. بعد كده نروح للمين ايفنت. دخل سيس رولينز للحلبه وقال اني هلاعب سيم بانك الاسبوع الجاي في عرض رو نتفليكس وهفوز على سيم بانك، لكن حتى لو ما كسبتش سيم بانك انا هاجي الاسبوع اللي بعده واللي بعده واللي بعده والعب واقاتل واحاول ان انا اكسب تاني. لكن سيم بانك لو الموضوع ما جاش في صفه ولو خسر قدامي هيقعد يعيط ويتكلم عن الموضوع وهيغيب لمده 10 سنين، وده اللي بيعمله سيم بانك ان هو سابكه قبل كده. دخل سيم بانك وقال انت بتحاول تقول لي الناس ان انا سبتهم ومشيت، لكن الموضوع ان انت يا سيس انت اللي زعلان علشان انا سبتك انت وما ردتش عليك، وما عنديش اي ندم في اللي انا عملته ده. ومش انا لوحدي اللي مشيت قبل كده، شفنا ستون كولد مشي قبل كده، وشفنا مراتك باكي لينش خدت يعني اجازه ولما كانت حامل، فناس كتير سابت الشغل بسبب يعني عندها ظروف. فشفنا سيس رولينز بيقول الناس اللي غابت قبل كده غابت بسبب عندها ظروف بجد، لكن انت لما سبت الشركه سبتها وحاولت تدمرها على مدار السنين، لكن فشلت ان انت تدمر الشركه، فعلشان كده رجعت تاني لما شفت الفلوس موجوده، وانا هخليك فعلا تغيب لمده 10 سنين بس هيكون بسببي انا، بمعنى او قصده ان هو هيخليه يصاب او يخليه يعتزل تماما المصارعه. سيم بانك بعد كده قال لي سيس رولينز انت ما كنتش هتكون اصلا موجود لولايا، وانا كنت بحب شغلي زمان لكن ما كنتش بحب المسؤول، واللي هو بالمناسبه كان بيعشقك. طبعا بيلقح على فينس ماكمان، كان مسؤول WWE قبل كده زمان. فاخيرا شفنا سيم بانك بيتكلم عن فينس ماكمان او بيلقح عليه من ساعه رجوعه، وموضوع يعني صريح جامد كده. فبصراحه يعني الجمهور حتى ما كانش متخيل ده يحصل، معرفش قدر ازاي يقول كلمه زي دي. وتريبل اتش يعني جوز بنت فينس ماكمان قاعد خلف الكواليس
وبيدير العرض، لكن اعتقد ان ما كانتش مكتوبه في السيناريو يعني. المهم نشوف سي ام بانك بيقول ان انا هكسب الاسبوع الجاي، فشفنا سيث رولينز بيقول له انت كنت اسطوره يا بانك، ولكن بقيت دلوقتي سرطان وانا لازم اقضي على السرطان ده. برومو عظيم جدا من الاثنين. طبعا انتهى عرض الرو على كده، وده خلاص اخر عرض رو في السنه، واخر عرض رو ساعتين، واخر عرض رو في شبكه USA اللي فضلت عرض الرو معاها لمده 31 سنه. فبصراحه يعني 10 سنين مع بعض، يعني خلاص هيروح عرض الرو لنتفليكس من الاسبوع اللي جاي. بالنسبه للولايات المتحده مش هيشوفوا عرض سماك داون في نتفليكس، هيشوفوا عادي على USA من السنه الجديده. لكن بالنسبه لباقي الدول زي مثلا مصر هنا، رو وسماك داون وNXT والعروض الشهريه كلها هتبقى موجوده على نتفليكس عادي. فبالنسبه لنا كله هيبقى على نتفليكس. برومو ممتاز بصراحه، النهايه يعني فخامه عظيمه جدا في البرومو ما بين سيث رولينز وسي ام بانك. الاثنين بصراحه ممتازين على المايك، وقفلوا السنه ببرومو يعني من افضل بروموات السنه بصراحه. الاثنين انا متحمس جدا للماتش بتاعهم في عرض الرو اللي في نتفليكس. وسؤالي هو هل تفتكروا الماتش ما بينهم ده هينهي العداوه ما بينهم، ولا هيكملوا العداوه ويروحوا ليه ماتش في رويال رامبل؟ يعني اتمنى تجاوبوا لي على السؤال ده في التعليقات، ويكتبوا تقييماتكم للعرض في التعليق. كل واحد يكتب تقييمه لعرض الليله دي في تعليق. اما بالنسبه لتقييمي انا للعرض، كان عرض جيد جدا، تقييمي ليه هو 8/10. وبكده انتهت سنه 2024 للمصارعه. كل سنه وانتم طيبين، ان شاء الله السنه الجايه تكون افضل بكتير. ما تنسوش تشتركوا في القناه لو مش مشتركين. عايزين نوصل ل 13,000 مشترك، ناقص حوالي 100 مشترك عايزين نوصل لهم النهارده. فاتمنى تشيروا الفيديوهات في سواء جروبات مصارعه انتم مشتركين فيها او اصحابكم. اتمنى نقدر نكبر العيله دي يعني بسرعه ومع بدايه السنه الجديده. فبشكر كل الناس اللي متابعاني بصراحه، اللي عملت لايك واللي ما عملتش، اللي اتفرجت على لو جزء صغير جدا او ثواني من فيديو ليا. بشكركم، ما كنتش اقدر اوصل اللي انا موجود فيه دلوقتي لولاكم انتوا. فبصراحه شكرا من قلبي، وبتمنى لكم سنه سعيده. وبس استنوا الانترو الجديد والاوترو الجديد من اول بكره. فيديو الساعه 7 بكره هيكون فيه الانترو الجديد، والنهارده بالليل يعني مع بدايه الساعه 12 السنه الجديده هيتغير غلاف القناه. وكل ده انا اللي عامله بنفسي، فيعني بصراحه حابب ان اشوف راي الناس في اللي انا عملته. اتمنى الحاجات دي تعجبكم. وبس كل سنه وانتم طيبين. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.